الحمد لله الذي خلق الخلق وجعل الإنسان أشرف المخلوقات، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي بعث لإتمام مكارم الأخلاق ومعلما. أما بعد، إخوة الأفاضل، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان، صدق الله العظيم. إخوة الأفاضل، تدل هذه الآية على أن كل ما وجد في هذه الدنيا هو ضالة المؤمن من العلم. العلم أم هو من العلوم الجديدة أم قديمة؟ العلم الذي يتعلق بالمدارس الإسلامية أو بالمدارس العصرية، كل العلم ضالة المؤمن، فأينما وجد يجب عليه يأخذه. قال الشيخ عبد الحق الندوي حينما بدأ هذه الدورة التدريبية، قال الإمام أبو داود: خلاصة الشريعة الإسلامية وخلاصة سنة النبي صلى الله عليه وسلم 4 أحاديث. وذكر الحديث الرابع: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وقال: هذا هو الحديث الذي بعثني على التدريب لنا، على التدريب لكم. أيها الشيخ، إني أريد أن أقول لك: قبل العديد من الأيام قال لنا مديرنا المحترم: سنسافر إن شاء الله تبارك وتعالى في أيام العطلة للاختبار النصف السنوي إلى مدرسة بيت العلوم سندجي. فكنت ما زلت أظن ما الشيء الذي هناك. فقال مديرنا المحترم: هناك الشيخ عبد الحق الندوي الذي يعلم اللغة الإنجليزية واللغة العربية كليهما بأحسن أسلوب. فكنت ما زلت أظن بالمزيد ما هو الطريقة، ما هو المنهج الذي استخدمها الشيخ عبد الحق الندوي. وحينما جئت إلى رحاب المدرسة وحضرت في الحصة المقررة للتدريب لنا وشاهدت طريقته الغالية، فتحيرت حق التحير، وفهمت أن هذا هو المنهج الذي يساعدنا للتعليم التكلم باللغة العربية والتكلم باللغة الإنجليزية. وهنالك أردت بإعماق قلبي سأسعى وأبذل جهدا جبارا إن شاء الله تبارك وتعالى في رحاب جامعة أبي الحسن علي الحسن الندوي بمالغا لتكوين الجو للتكلم باللغات العربية والإنجليزية كليهما. أقول قولي هذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.